هادو راه جيدو 54، هادو 76، راه قاص قاص حسابي. راه عيب وحشومه تبيعوا لخوتكم بحال هذا. يلا الدراوش. دراوش، مرحبا بهم. كاين المصاريف، كاين العلف، كاين الدواء، كاين الموت، كاين العسه بالليل. وانت واش عنده 300 ديال الغنم خاصو ثلاثة العساسه. الرحبة هذا ما خاصوش يدخل الرحبة. السيد عيط لي في فرنسا. ياك؟ والله الا في فرنسا، قال لي راه كاين vlog ما هذا، نسيت انا صورت معاه. ياك، تبارك الله، بادره كيفاش دايره، تبارك الله. السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير هانين؟ نتمنى كاملين تكونوا مزيان وبخير وعلى خير وفي افضل الاحوال. اليوم راه كنتواجدوا في السبت تيط من الليل وغاديين الاخوان الرحبه ونشوفوا الاثمنه ديال الحولي شنو دايره، واش بحال عند الكساب اسواق اللي فاتوا. على بركة الله، يلا نمشيو. بزاف ديال الناس قالوا لي راه كدير مع كتفاهم مع الكساب، كتجي من جهة الكساب. انا راه ما كنشري حولي ما كنبيع حولي، كنوصل لكم المعلومة كما هي، هادشي اللي كاين، والثمن اللي كيقول لي الكساب راه كنقولوا لكم. على بركة الله. الله، هذه هي الرحبه ديال تيط من الليل. دابا غادي نجولوا وسط منا، راه عامرة تبارك الله. غادي ندخلوا غنسولوا لكم الاثمنه كيفاش دايرة. واحد السليعه الاخوان غنسولوا مولاها. السلام عليكم، دايروا دام شي بخير؟ شي مزيان؟ السليعه ديالك مريقد ديالها فين؟ ديال 16، تبارك الله. اش دايرة في السنة؟ سنة الحليب والثنيه، تبارك الله. تبارك الله، الله يبارك. هذا سنة الحليب هذا ياك؟ ديال الثنايا المليح، تبارك الله. هذا جدير؟ سنة الحليب. سنة الحليب. تارين هذا 85. جدير السوق اليوم؟ شوية وصح. البركة وصافي. مقيت طالع هابط ياك؟ زيد، تبارك الله. هذاك الاخوان 85 الف ريال. وقال لك الاخ، قال لك السوق اليوم راه شوية. قلت لي ياك؟ سير الله يسخر ليك، تبارك الله. الضروبات ديالكم هذا تالين ثنيات ولا؟ هذه وهذا سنة الحليب. تالين؟ 380. 380 الضروبات ثنيات، تبارك الله، 380. شنو السوق كديروا؟ السواق اللي كديروا؟ نديرو جمعة الدالات. ما كديروش السوال. 380 الف. الناس اللي مهتمين بالضروبات قرب ليه، كاينين ثنيات هنا وكاين سنة الحليب، تبارك الله، خير موجود. وانتم الاخوان قولوا لنا الاثمنه كيفاش دايرة، واش مزيانه ولا ما مزياناش. الله يسخر لكم الامور اخويا. كاين اقل من 85 ولا ما كاين؟ 85 والفوق. الله يسخر لكم الامور. السلام عليكم، اش كاين هنا ابو؟ 84. 84 جملة، تبارك الله، مليح تبارك الله. المليحة ديال الإخوان عاطين فيها 84 جملة، تبارك الله. شنو مرقد هادي خويا؟ شنو مرقد؟ بالجاد. مرقد ديال بالجاد. مليح تبارك الله. سنا الحليب هادي ياك؟ السلام ودام. الله يسخر لك الامور. 84 جملة. شحال هاد الخير؟ شحال؟ قول. تباعوا هادو. الرحبة اليوم زايد الثمن كما قلنا الاخ في الاول. السلام عليكم. السلام. كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك. شي مزيان؟ انت اش كاين هنا؟ 92 خويا. 92، تبارك الله. مريقد دايرة فين؟ شماعيه. كي داير السوق اليوم؟ زيت شوية خير، تبارك الله. اش دايرة في السنة هادي بوا؟ ثنية، تبارك الله، راه زوينة. قرب لها، قرب لها انا خويا. سلعه نقية تبارك الله. مريقد قلت لي شماعيه احمر. ثنيه زوينة هادي، تبارك الله. اش دير في السنة؟ ثنية ولا ثنية ب 10 هما ثنية. ترى نقاوه تبارك الله. الله يسخر لكم الامور، الله يعاونكم. ثنيه والسلعه المرقد ديالها ديال احمر. تعال نشوفوا المليح. الله يصلح وليداتك. اخوان كما سمعتوا راه اللي كيقول الفلاح اللي كيقول الكساب كنبارطاجيوه معاكم، ما كاينش كذوب، ما كاينش زيادة، ما كاينش النقصان. السلام عليكم. السلام ورحمة كي داير ودام؟ الله يحفظك. شو بخير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك. شطاوك هنا؟ وانا في 116. 116. عطاوش هي بغيتها فين؟ بغيتيها فين؟ الرباعي. رباعية. مريقد ديالها فين؟ ثنيه. هذه ثنيه. هذا رباعي. هذه ثنيه. هذا رباعي، هذا. رباعي. جايب رباعي زوين تبارك الله. هذا سير. الا كان سمين. إيه. خافش منه، والله ما خاف منه. مليح لحمه مليح. اللي كيكون تابع الغنم. تابع الغلمه. فهمتيني؟ تبارك الله، الا كان عالف راه مزيان. معاه مزيان. لا، كيقول لك الرباعي ما يطيبش. لا يطيب طيب، غير اللي يكون تاع هذاك ديال برا. كيقول لك خاصنا لي بوط جوج بوطات اخرين. شوف، الا كان هذا سمين تخافش منه. ما تخافش منه. اللي صعيب هو اللي اللي تكون كيكون تابع. تابع السارح تابع. تابع الغلام، تبارك الله عليك. وكما سمعتوا الاخوان، الرباعي راه مزيان كما قال الاخ، ياك راه هو اللي بان لي موجود حتى في السواق. الرباعي راه بحال الضروبه. ديال العام اللي فات ديال. الرباعي بحال الضروبه، الا كان سمين وداك الشيء. لحمو زين، لا لحمو احمر. كاين اللي كيدير السداسي. زوين الا كان سمين. سداسي. السداسي عنده عزيز عليه مولوع. كيدير السداسي. تبارك الله. خلينا من الطياب، يقول لك لا ما كيطيب. تبارك الله، هذا مريق ديالو فينا مذكورة. الله يسخر لك الامور والله يجيب لك سمينه. كاين الناس كيبغي الرباعي وكاين اللي كيبغي السداسي، والله يسخر الامور للجميع. عطاوك هنا ابويا شحال؟ 76 بدري تبارك. مريقة ديالو هنا دكالي 76، ما بزافش عليا. ها وهذا راه جهدو 54، طلق جي. هذا راه جهدو 54، هذا 76 راه قاس قاس حسابي. هذا الاخوان قال لك 76، قولوا لنا الثمن انتم واش مزيان ولا لا؟ بزاف هو. 30000 ريال وما يستاهلش، هنا راه كاين الثمن طالع. قاس حسابي راه. بالنسبة كنسمعوا الثمن بالنسبة. واش هذا غادي يعيد لك هذا؟ كنسمعوا الثمن مرحوب، من جينا نشوفوا السوق لقينا الثمن طالع بزاف. دابا هذا كاين اللي ما يقنعوش، دابا قال لك 76، هذا 76 راه قاس على الدرو. طالع بزاف وكنسمعوا بان الثمن راه طايح. حتى ما كاينش ثمن طايح، انا درت السواق ما كاينش، كاين اللي كيكذب. الله يسهل. امين اخو راه كنوصلوا الحقيقة هنا، ما كاينش غنبدا نكذب عليك نقول لك 76 وعطيني 50. مليح راه باين تبارك الله. شحال هنا؟ 86. وشوف لي 86 مع 76 الا دور اخويا من هنا. شو هاد الزين تبارك الله، القرن قرن، الكمامة كمامه، العين. هذا اش داير في السنة هذا؟ سنة الحليبه. واحمد. مريق ديالها منين؟ خو ماشي ديال. ماشي ديالها. اليوم راه داخل الغلم، داخل الغلم اليوم. داخل تبارك الله الغلم وكاين. كاين الثمن. كاين الثمن. الصراحة. ما كانش هذيك السيمانة كاع. وخير ان شاء الله خير. دابا غندورو نشوفوا لكم ال moyen اللي ناقص ديال الدرويش، وغنشوفوا لكم حتى الماعز. تعال ليه شو هو دابا تقدر ديروه في côtelette، ديروه في الزلاقه. هذا شحال يقول فيه؟ ها نعطيوه شي 300 درهم. انت شو تهضر؟ شو دخلوا الرحبه؟ هذا ما خاصوش يدخل الرحبه. ها وخلص عليه 10 دراهم. شعطاكم في هذا الخير؟ 80000. المريقه ديالها فين؟ المريقه ديال منين؟ حيموت. حيموت تبارك الله. اش دايرة في السن؟ مطلعه ثنايا. وهذا بحال بحال. علاش هذا عنده الصوف وهذا ما عنده؟ مسل تبارك الله. اش بان لكم اليوم انتم السوق كي دايرة الدعوة؟ كاين شوية طالع ثمن ياك؟ طالع ثمن. عاطين فيه 80000 الاخوان في هذا تبارك الله. بحال بحال هذا، بحال بحال. الله يسخر لكم الامور. الجديانه تبارك الله. غنبقيو من 170000. شحال هادو؟ شحال؟ هذا لو جوف ديال بخير. دير شوية. أربعة بقيو من 170000. هادو 470 تبارك الله. شحال دابا يبقى له واحد؟ بيناتهم. ياك. اش كدير المعلم؟ اش كدير؟ دار عازقة عليها. دار. عازقة عليها دار. هادو ب 470 الف قلتي لي ياك؟ تبارك الله. واللي بغى دابا عترو ثلاثة، وهذا ولد، وهذه بوحدها، هذه مخلوده بوحدها. وحده. دير النمرة ولا شنو؟ تبارك الله، قول قول الناس اللي مهتمة بالعتروس. 06 64. زيد. 01. زيد. 65 81. الله يسخر الامور. الناس اللي مهتمة بالعتروس اتصلوا بهذا الاخ هذا. هذا الماعز ديال الحليب هذا. ديال الحليب. الماعز ديال الحليب. وكاين الماعز هادو ضارين، هادو ثلاثة ضارين، اربعة ضارين. وديال الذبيحة كاينه. الماعز ديال الذبيحة كاينه. كاين موجود. دابا هذا اللي في الارض شحال ثاني؟ هذا ديال مولاه، ها هو مولاه. شحال مشى تقريبا هذا؟ تقريبا ماشي بشي 46. 46000. تبارك الله، هذا الاخوان ماشي ب 46000. سير الله يسخر لك الامور، تبارك الله عليك، الله يحفظك. اللي بغى العتروس يتصل بالاخ راه موجود، كاين الخير ياك. موجودين. سير الله يسخر الامور. كي داير الدعوة اليوم في الغنم؟ كاين شوية. طالع. الثمن باقي، الثمن. ياك باقي ما مدياتش. الثمن حيت دابا البهيم غالية من اصلها. ثاني الانسان ذاك العام من ذاك العام هو كيصير، الا بغى يبيع لك الرباعي ديال ذاك العام من ذاك العام هو كيصير. عامين دابا ويصير. واش غدير ليه هو 4000 ديال الدعم والحول ياكل. دايرة لي والو. ما غدير ليه حتى حاجة، 6000 ولا شنو هي ديال الدعم، واش هو حاول غياكل 6000 في عام؟ وكاين اللي عنده 300 راس، 400 راس، راه فيها الخير والبركة. كاين المصاريف، كاين العلف، كاين الدواء، كاين الموت، كاين العسه بالليل. وانت واش عنده 300 ديال الغريبة خاصو ثلاثة العساسه. ثلاثة العساسه بس. الكلاب ياكلوه، الله ما كل ما كذب. يمشي يجيب لهم. صراحة الاخوان راه الكساب الله يكون في الله العون. يكون في العون، يكون في العون في المواطن، وكاين حتى شوف المواطن راه مرتاح كيشري حولي في العام. وكاين اللي ما عندوش. شوف يمشي على جهده ياك. الناس تمشي على جهدها، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. هادشي. العيد راه العيد هو راه ماشي سنة. سنة مؤكده. اللي عنده الفلوس وخازنه خاصو يشري العيد. خاصو يجري العيد. واللي ما عندوش راه عفاه الله. هاد الكلمة صحيحه، اللي خازن الفلوس وكيقول راه ما عنديش. بحال الحج. بحال الحج صافي. الحج واحد الركن من اركان الاسلام، فرض. مفروض عليك هذا. الا عندك الفلوس خاصك دير. خاصك دير. كلامك صحيح، سير الله يسخر لك الامور. هضره ديال الاخ راه صحيحه. يلا بيا. شحال هاد السلعة؟ اقول اشوف ما والو. زوينة تبارك الله، والله الا نقيب. 56 الراس على الراس ياك. جملة عطاهم هاد السيد راه باينة فيه المعقول، عطاو 54000. 56. وقلت لي انت شحال بغا يجي فيا؟ 64. 64 كيلو، 64 جملة. المريقه ديالها فين؟ مزاب. مزاب ثلاث ولاد. راك شبان نقيس السلعة من وجهها. وسير الله يسخر لك الامور، كلها بدريه. كلها بدري. كلها سنة الحليب، والله يسخر لي الامور. تبارك الله عليك. كي دايرة الدعوة اليوم؟ دعوة شوية شوية. بيني وبين ياك. سوق شوية زاكي. ما كاينش خروج. ما كاينش خروج. والله يسخر لك الامور، هادشي اللي كاين. تبارك الله. المليح والزين. تبارك الله عليك اودي. شي حاجة مرحبا بك. في ناس. كاين حتى في الدار ياك. كاينه في الدار السلعة، اللي بغى شي حاجة راه. دوز السلعة الكمامة. الناس اللي باغا على قد الحال. على قد الدراوش. على قد دراوش. الدراوش. دراوش مرحبا بهم. تقاد مع الدراوش تا. قاعد مع الدراوش. قول لي اخويا نمرت. باب الدراوش. قول النمرة ديالك. قول. 06. زيد. 91. زيد. 61. زيد. 17. زيد. 82. هاد السيد باينة فيه وجود ديال المعقول. دراوش مرحبا بهم. اللي درويش. كلشي هاد العام ديالها يعيد. مرحبا بهم. كلشي غيعيد. سير الله يسخر الامور. درويش نقص لي 2000، 3000، 4000 يتقدر غير. الله يسخر الامور. مرحبا بالدراوش. تبارك الله عليك. هضره راه باينة وهضره راه معقولة، والناس ديال المعقول راه ما كاينش مزاح. الله يسخر لكم الامور. زينة، واللي بغى شي حاجة مرحبا بهم. من هنا تيطلع النهار. سير الله يعاونك. تبارك الله عليك. زيد انت على اخرى. سلعه الدراوش هي عندنا المريض. هذه تهي منين هذه؟ تهي مزابيه. مزابيه. هذه تهي ديال الدراوش فوق 50 نبيعوا. فوق 50. ما كاين ما تقاد مع نقادوا مع اللي بغى شي حاجة مرحبا. دريوش تا هو تقاد مع دريوش عيد العام، دريوش باش ما بغى. شي مرة ما عندهاش مسكينه. كلشي نبيعوا له. اللي ميت لها الراجل راه بحال ما هذا هو حوله. ما يعيش ما يعيش هذا. ودارو غتنقص لهم شوية، كاين اللي ما عندوش. نقصوا الوسيلة. درويش يعيد واش بغى اللاعب. تحداد انت ساكن حداه. حداه. ودامك سير الله يسخر لكم الامور. اللي بغى شي حاجة الاخوان الدرج النميره ديالو، ومرحبا بالجميع الله يعاونكم. اهلا، كي داير الراجل؟ مزيان. صحيحه. هاني. شي بخير؟ امورك على خير؟ صحيحه. واش راك؟ هاني انت امور؟ كي داير؟ غادي مع الوقت. شي بخير؟ مزيان. ها هو الاخ هذا، تحياتي ليه. تحياتي. كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك اخويا سفيان. كي داير الدعوة لي؟ اللهم. كي داير الوالد؟ والله الا كلشي بخير، انت هاني. الله يحفظك. كاين شي غادي مع حوايج؟ الوقت، موجود خير راه ما كاين. ياه. اجي تشوف. نشوفوا الاخ. مرحبا بك. الله يحفظك، الله يحفظك. صحيحه. كي داير الدعوة اليوم؟ اللهم لك الحمد، احنا غاديين مع الوقت. ياك؟ شوية الثمن. تبارك الله، اليوم قال لي زيد شوية، ياك؟ اه زيد، انا غزا شوية. تبارك الله. ولا الشيء. هذه ديول هما الحواله ديال الحواله ملاح. تبارك الله. شي حاجة مليحة. هذه دايرة رباعيه؟ كاين رباعي، كاين ستاسي، كاين سداسي. ثني حواله ثنايا. تبارك الله، هذه راه مريقه ولا سعيدة ولد عمي. تبارك الله، قرب ليا قرب. كاين مليحة سفيان اخويا. تبارك الله، دور دور منك ترى المليح. تبارك الله الاخوان، مليح والنقاق مليح، باين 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 تبارك الله. هذا رباعي ياك؟ اه رباعي رباعي. هذا رباعي هذا، تبارك الله. القرن قرنو لا لا، حتى هي راه كاينه داك الشيء راه. المليح ديما المليح، راه عيطوا لي شي ناس من عندك. ياه. عيطوا لي خطره بك شي صورتي. اييه. عيطوا لي شي ناس قضيت معاهم الغرض. الله يسخر لك الامور. امين. هذا الانسان هذا وجهه ماشي ديال المزاح. مرحبا مرحبا. صراحة الانسان اللي كيبان ولد الناس راه ولد الناس. والله والله. كتخدم تبارك الله وكتمشي عند الناس اللي عندهم مصداقيه، الله يعطيك الصحة. الله قسما بالله. خصاتو شي حاجة راه مرحبا كيف ديما خويا. وذكرني من النميره اخويا، ذكر. مرحبا، 06. زيد اخويا. 1. زيد. 200 200. 200 200. مرحبا. السيد عيط لي في فرنسا. ياك؟ والله الا في فرنسا، قال لي راه سفيان vlog ما هذا، نسيت انا صورت ياك. معاه، قال لي واحد تبارك. حاولي ما حاولي، صيفط لي تصاور في البلاصة، قال لي لي ال compte ميز الامور ياك. معاه وتعاونا معاه، درنا معاه تمام مزيان، خدام عندي جوج. هو من هنا تا هو؟ لا من هنا ولكن هو كان ساكن لهيه. عيد انا، ولكن راه المليح عندك اخويا راه تبارك الله. حاجة نقيم رقد ديال البروج. دابا كاين حتى لداخل باقي في الكوري؟ اه كاين في الكوري، باقي الخير موجود، تقرب واحد 20 يوم كما. الاخوان، السيد اللي بغى شي حاجة يتواصل معاه، كاين الغليظ كاين الرقيق. راه غتكون المحل في سيدي مومن، راه سيدي مومن. ويكون في المسيرة حدا صديق الدكاله. مرحبا بكم الاخوان. ان شاء الله باذن الله. السليعه ديالو هي. موجود الخير، هو عندكم شي رشيد هذاك غليظ. قرب لي قرب. الحول راه كيبان لك عامر تبارك الله. اهم حاجة هي الصفا. الصفا ياك، الصفا وتكون مصداقية، حيت الانسان يقدر يبيع لك حولي ويغشك، فهمت؟ راه كاين داك الشيء. كاينين اخويا كاينين. الدراري معنا نيت لما خداو واحد الجلبه ديال البهيم جابوها هنا بحال فيا ولقاو جوج فيهم حبوبات. هو دابا يمشي يذبحو مسكين يلقى فيه الحبوب. لا لا واحد. المصداقية الاخوان، المصداقية راه ما تبقاش فيك 100 درهم زايدة ولا 200 درهم، اهم حاجة هي المصداقية. المليحه بحق اخو سفيان باش تعرفوا الناس، المليح راه بحق. بحقه. كاين دابا بعض الناس الله يهديهم، دابا كيجي حولي بحال هذا غليظ ومليح كيجي باغي ياخذو ب 40، ما يمكنش. ماشي راه الله يحسن العون، راه ما كرهناش، هو هادي يكون هو ب 35. يكون واحد الوقت راه بحال هذا 35 40 في البوطوار القديم كان هادشي. كان. ولكن دابا راه الثمن وكاين فهمتي الصير والمازور. دابا واحد السيد قال لي دابا عامين ما خارجش الحوليه، قال لي 4000 ديال الدعم اش غدير لي؟ الله يحسن العون، هادي ما دير. قلت لي ولي عنده 300 راس 400 راس، قال لي فين هو العساس فين؟ à part كسابه صحاح، كسابه مساكن الضعاف على قد الحال كياكلوا راسهم. ياكلوا العساس. ياكلوا راسهم. البهيم ده بحال هذا راه مليح، وهذا راه كياكل صاحبي حتى 15 درهم في النهار اللي غيضرب. راه كاين البهيمة اللي كتبقى تاكل النهار كامل، خصك شحال عندها الماكلة، لا الماكلة لا ياه. الماء. راه كاين تبارك تمام الله. صاحبي، وكاين كاين الله يسهل كاين الخدمة الاخوان. مازال كاين. ان شاء الله تقاد الامور، حنا بغينا تزيد تقاد تنقص شوية، ولكن القضية شوية. ويكون خير ان شاء الله. ماشي يكون. كتشوف السوق راه زاكي. زاكي، ما كاينش خروج. العياد ما كاينش وهذه فهمتي. بصح. الله يسر الجميع وتحياتي لك اخويا. الله يحفظك، تبارك الله عليك. شي حاجة راه مرحبا. مرحبا بك اخوان، النميره هي عاد حطينا لكم. 01 200 200. 200 200 ساهله. يسر الامور وديروا abonner و j'aime. الله يحفظك. هاد الاخ راه مصداقية اخويا. كيمشي عند الناس اللي كتخاف الله والناس اللي كتخاف. دابا اغلب دابا كنشوف أنا بزاف ديال الفيديوهات كيكذبوا علينا. كاين بزاف، كاين الكذوب. ولكن ملي كتمشي دابا بحال هاد الحولي دابا حنا عاطينا 90، عاطينا 90. يجوا دابا يقول لك السوق عاطينا 90 ياك، 96 97 تبيع. تبيع. تبيع صافي، يقدر يعطوك 4000 3000 تبيع على حسب. دابا السوق زاكي. راه كاين دابا. كاين دابا اللي كيشد بحال هادي، شوف عطاونا 120. شحال باغي كاذب علي. باغي. راه الحاجه ملي كتكذب على رزقك، ربي راه ما كيسخرش لك الامور. هادشي هادشي راه واعر. راه دابا بنادم راه غتحس امام الله، راه ما بنادم ما كيخربق اصاحبي. ودابا surtout دابا كاينين الناس اصاحبي، واحد النقطة بغينا ندويو عليها، الناس قولها. مساكين دابا راه كازا كامل مريبين له. كاين المعاناه. مساكن راه ما كيخموش في الحولي. الناس كتقلب فين تسكن. فين تسكن وفين تكري. ساكن عند نسابو، وكاين اللي بصح الله يحسن العون، والله القاسم. الله يحسن العون. الناس راه واكله الدق، والله ييسر للجميع. هادشي اللي كاين. يا ربي تيسر للجميع. هادشي اللي كاين والله القاسم. اي وقت اخويا. الله يحفظك تبارك سفيان. الله. ناخذ إن شاء النمرة الله. النمرة راه عندك. صافي. وملي ان شاء الله تكون المكازس نعيط لك، تجي تصور، ومرحبا باي واحد. الله يحفظك تبارك الله يسخر الله. ودير شوية السواق لا تجي دير الكيسان. غادي ندير ان شاء الله، بغيتها تقرب الله شويه. يسهل الامور. إن شاء الله خصها بإذن شي حاجة الاخوان، راه مرحبا، الخير موجود. سير الله يسخر لك الامور تبارك الله عليك. الله الله يسر يحفظك. الامور، تحياتي. الله يحفظك، الله يعاونكم. اخوان، السلعة راه مليحة والمصداقيه هي اللي نوصيكم عليها، الانسان تكون عنده المصداقية ودور لي المليح تبارك الله. تالينا ود عمي الخير. انا 120. 120 مريقد ديالها فين؟ بروج. بروج، هي سعيديه. هي سعيدي. تبارك الله. هذه دايرة في السن؟ برباعي. رباعي. 120. سمعتيها ولا باقي؟ سمعتيها ولا باقي؟ ولينا ما بغاش نبيعو. ياك، شحال كطلبت؟ لا، 140، 140 ما عطاوش. ديال الغنم هذا. هذا ديال الغنم ياك؟ غادي يمشي للغنم. يمشي للفحل هذا. غيمشي للفحل هذا. فهمتيني، حيت كاين نقص ماشي ديال الذبيحه. فهمتي القضية كي دايرة، ماشي ديال الذبيحه. والفم ماشي بالجموع. جايب الجموع هذا ياك؟ بحال دابا هذا يجي شي واحد هكا اللي ما عارفش كنصحوه بحال هذا اللي عنده حوليات، عنده كذا. مزيان ليه. وكاين عاوتاني اللي كيبغي هاد الجامع وهذاك ما كتفهمش. كل شنو كيبغي ياك. غير هو بالنسبة للذبيحه وداك الشيء راه ما ما خدامش. سير الله يسخر لك الامور تبارك الله عليك. راه ديال الهضرة اللي كنبغيو نسمعوا، الكساب خاصو ينصح المواطن. كاين اللي ما عارفش اخويا سميه. كاين اللي مع انس. انا خويا انس، كاين اللي ما عارفش اخويا وكيجي كيتقدم. كيتقدم. دابا انت شوف، كاين اللي كيجي مسكين يجيب وليداتو، المراة ديالو جاي باغي يدور شي oui. كتلقى شي مسخوط الوالدين، فهمتي؟ ما يخافش الله. ما يخافش الله. وهادي احنا واحد قلت لك خداو مع عندو الدراري البهيم، انا نوري لك شو الحبة فين عنده، اجي تشوف. ياك، ما كاينش مولا. ما ياك. طيحش عليها قدام صحابنا الشا. الدراري شراو. قرب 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 قرب. الدراري هما شراو، فهمتي؟ انت الاخوان. كساب خشاه لهم وسط البهيم. ياك. هما لقاو العيب وحيدوه للسيد وجابوه له، حيت الناس كتخاف الله. شو دابا هذا؟ واحد اخر هذا فيه راه ما غاديش حبوب هذا. يعقل عليه، غيخليه غادي. راه عيب وحشومه تبيعوا لخوتكم بحال هذا. يلا العيب اصاحبي ديالك، سير حيد وخليه في الكوري. حشومه تدخل بحال هذا للسوق. ها انت قرب قرب اخويا قرب. شو حبوبه قداش؟ شا. هاد الحبوبه شنو اللي دارت؟ دارت الجلبه ياك؟ دابا على حسب شنو داكشي ما لاقش. ياك، لا حول ولا قوة الا بالله. ما كانوش الدراري كيخافوا الله هذا. تما يدوزوا دابا. ما بايناش، راه ديما الاخوان الناس تقلب هنا. تقلب على العرب هنا، تقلب هنا، تقلب هنا، تقلب تهز الفوله تشوف هنا. البلاصة كاملة. ودابا هو ما فيهش العيب ولكن فيها هاد. دابا ما قساوي والو. قساوي والو ياك. يكون معلم يشمته، ما غادي واخا يقلبوش ما عمره ما غادي يقلب. الله يعطيك الصحة، وراه الدراري راه حريفيه ودخلوا لهم هذا وسط البهيم. هذو الدراري معنا في السوق ودخلوا لهم وسط البهيم، تابعوا البهيم وبدا كيقلب السيد اللي شرا. ملي شافوا الدراري قالوا لي اجي، لا مالي البهيم، قال لي اجي هذا راه فيه العيب، هذا غنحيدوه. ولقاو باقي هو تما ولا مشى؟ كان باقي معاهم. حتى يلاه خرجوا ليه البهيم. بدا غيديها، الدراري باعوا ليه. واحد في الدراري اللي باع ليه بان لي الحولي غادي، بان لي داكشي مشهود، قال لي اجي هذا راه فيه العيب، راه ردوا. حيدوه ليهم. راه ديال المصداقية. واش فهمتي، واحد اخر ما يقول سيدي. ما يعقلش عليه. ها هما الدراري راهم ماتوا. ياك. راهم ماتوا، راهم ماتوا، الله يعمر هذا. الله يسخر لكم الامور. المصداقية هي كلشي. راه كلشي هادشي فايت، الله يستر. كلشي دابا شي واحد فايت. اخر عيد راه ما يعرفش مسكين. ما يعرفش مسكين. غيدكوه ليه دابا بواحد الثمن ديال 90، 94. يبيعوا ليه ب 80. ب 80 كما الشي قلت. هذا باش ما كان غالي. ياك. الشي ب 20 راه غالي. غالي. 20000 ريال. ودابا شنو العلاج ديالو دابا؟ هذا خصو يداوى. بالنسبة لي انا تا الكساب واعر. راه قال لي كاين اللي كيداوي وراه كيفتحوها. لا واعر. لا كيفتحوها كداوى. ودابا بيني وبينك دابا تفتح تلقى فيها القيح. كتخوى. ما يبقاش يبان لك الحول. كاين اخويا. الناس واعرين. هادشي اللي كاين الاخوان. الله يحفظك تبارك الله عليك خويا انس. اخوان غادي نفطروا ان شاء الله باذن الله، ورجع معايا الاخ منعم هو اللي شاد لنا الكاميرا. خصنا نفطروا، غادي نكملوا نشوفوا الاثمنه ونقارنوا لكم الاسواق كيفاش دايرة. دابا غنفطروا ناخذوا مقيله. ان شاء الله. بيضاش نفطروا وندوروا ان شاء الله، نكملوا الجولة ديالنا. هادشي اللي كاين. تبارك الله عليك ابويا. حرك تحرك تحرك. بارك عليهم وقيل ولا بقى خاصم. يلا سير على الله. تحياتي لهذا الراجل هذا، راح الرحبه، اللي جا الرحبه يفطر عندو. عمرنا كاين بريد ديال اتاي؟ اتاي. يلا كوب لينا كويسة ديال اتاي يلا. المقيله جات كويسة ديال اتاي، غادي نفطروا. اخ منعم. تحياتي. فطروا وغادي نكملوا ياك. اللهم يسر. سير على الله. كاين ميدان. كاين ياك. ان شاء الله. واخا الدراري صراحة انا الراي ديال الشخص ولا دابا حاليا زايدين شوية. كاين الثمن. كاين الثمن بالرجوله، كاين الثمن. اللهم يسر. شحال خرجوا اخويا؟ ياك هذا اللي جار تالين؟ ياك سير على وبنادم شاري حاولوا كيتسولوا بشحال خرجوا وما كيقولش بشحال خرجوا اصلا. راه هادشي راه حشومه اصلا. زيد اخويا زيد. اخوان حنايا راه كتبان لي ال moyen بين وبين، فهمتي؟ الحاجة اللي صغيرة بزاف وراه كاين فيها الثمن. راه حول صغير كتسمع 50000 54. لا اله الا الله وصافي، والله يكون في عون المواطن. شحال هادي ابويا؟ صغيرة كبيرة. هادي عطاوها 42. هادي عطاوها 42. بدريه. هي هز هز قلب حوليه، تراه كي داير وحوليه كي داير. كندوي معاك اصاحبي في 6 ما كاينش. شوف شحال العيب قطعتها؟ ديالي عطيني 46000. 46000. 42 وراه جبتها من الدار. ديالك هادي؟ لا سيف ديالي انا كنبيع 20 كنكون طيب يدوروا عندي البهيم تاع عندو الحوليات. هاد الصغير الجيب هذاك. هذيك مصطفى ذاك الطويل عطى المولى برا عطاه 20 لحق مع 22 ما بغاش يبيع. ما بغاش يبيع لي. قلت خدت عنده درهم عطوني فيها عطاه سيد 22 بلطه. هادي ديال شي دريويشه مسكينه. والله دريويشه اللي عندك 30 وتقول كنراهي ولادي. oui عجباتك الحوليه دير الحوليه الله يسهل عليك. وهادي الا كاين شي دريويشه نعيدوا لها ان شاء الله باذن الله. تكلم على سيدي ربي. انا واحد القضية تسمع مني، العيب راه ديالي. نحب بعد كلشي مول القهوة ولي مسكيني راك تعرفني انا، راه الدراري كاع عرفوا الحريفيه كلهم. المريقه ديالها هنايا. حنا قد ولاد زيان. ولاد زيان. هات هات هات. تبارك معاك اصاحبي، انا كندير معاك حوليه مقرقعه مقرقعه. زوينة زوينة. حوليه انا ديالها. وكاين الثمن كاين شوية. الثمن اخويا نقول لك على الكلمة، كنت واخدهم هما شي 6 واخدهم 46 هذه على هذه. هي خليتها لواحد الخيله جاب لي 4000 وبقى لها فيا. قلت البارح اخويا هاك 4000 ديالك تنخدم تردم كيقول لي جيب لي حوليه تاع دريهم ولا 22 بحال هذه. تبارك الله. سير الله يسخر لك. غندورو يكون خير ان شاء الله باذن الله. تبارك الله عليك ابويا. اخوان كما سمعتوا حوليه ب 46000 راه لا يعقل اصلا. شحال انا ابويا؟ شحال؟ 74. 74. مريقه ديالها فين؟ هنا. هنا مذاكرة ولا بن حمد. تبارك الله. اش دايرة في السن؟ شي سنة الحليب وشي اثنين. شي سنة الحليب وشي اثنين. كي دايرة الدعوة اليوم؟ شوية وراك مزيان القضية. كاين ما كاينش خروج شوية. خروج قليل شوية. خروج قليل. الثمن كاين خروج. الثمن كاين الاخوان والخروج قليل. عندك هنايا ولا كتبيع في الدار؟ نبيع كل شيء هنا في الدار. صايم مع الدراوش؟ صوم مع الدراري. صح. هو النمرة ديالك؟ 06 زيد 57 زيد 07 زيد 94 29. 29. اخوان اللي بغى شي حاجة رقيقه كاين رقيق ياك؟ كاين رقيق كاين كل شيء. المهم اللي صونا لك تقاد مع الدراوش راه مرحبا هادشي اللي كاين. سير الله يسخر لك الامور. امين خويا الله يحفظك. تبارك الله عليك. اللي بغى شي حاجة يتصل بالاخ. كما سمعتوا قلنا لي تقاد مع الدرويش، راه كاين الناس ما عندهمش، عنده الرقيقة وعنده الغليظة، اتصلوا به. شحال تشوف لي صحاب السيوف والثقال، خير موجود تبارك الله. تبارك الله الله يبارك خير تبارك الله. شحال هاد الخير هذا الزين تبارك الله والمليحه. القرن كي داير المليح مليح. قلتي فين ديال المذاكرة ياك؟ ديال المذاكرة سلعه كوريه. تبارك الله. بادره كيفاش دايرة تبارك الله. الله يسخر المولى. اش دايرة في السن هذه؟ رباعية. رباعية تبارك الله. شو الحولي تبارك الله. ما تجبدش كلمة العيب كاع. على الهوت كاع بالله. مليح مليح مليح. شارينا هذا الخير هذا. هذا خويا كنشري الدري شحال؟ واسمعي شحال اخويا؟ 1,300,000. 1,300,000. واقفة. كاينه ثابتة كاع. ثابتة. 1,300,000 الاخوان. ونعطيو معاهم بشعيب. ياك دي يوصلوا المولى. تبارك الله. مرحبا، اللي بغاني يجي عندنا بلاصة مذكوريين. مذكوري كاين باقيين خوتهم ولا ما بقاوش؟ كاين خوتهم. جميع الافراح والمناسبات. الناس اللي كتسول على المناسبات والافراح انا مليح تبارك الله. عطيهم النمرة بشعيب. قول اخويا بشعيب. 07 24 زيد. 07 40 05. الناس اللي باغا المليحه راه معطيه مليون وستين. تقول لنا الكلمة ديال المعقولة. واش شريف وبشعيب؟ معطيه هي ولا بجوج. première و troisième. هادو بجوج معطيين فيهم 500 قال لك. هادشي اللي كاين تبارك الله. راه المليح والمليح راه باينة ولد عمي هنا. قرب شو قرب. تبارك الله، الله يبارك. مغيزه ولد عمي. عايز. الله يسخر لك. اللهم امين. ودورنا اجي. عروب شعيب. لا لا ديالو قلب. حاولي مليح تبارك الله. ما نعاودوش عليه الهضرة. دراري الله يسخر لكم الامور. امور راه مغيزه عدد الناس هادو. هادشي اللي كاين الاخوان من الرقيقة للغليظه، صحاب حفلات السيوف الثقال اللي باغيني اللي عندهم المادة، هذا هو ديالكم. والله يسخر الامور جميع. خويا زوين شكويس، حيدوا بهاد الغبرة هادي. ترى شي غبرة يا خويا تدخل لك مع القراجط. هاد العصاره هادي راه ما بقاتش. ها وقليل اللي باقي كيخدم بها راه الضو. تبارك الله عليك. بسم الله. منعم. كويس كتحس بيه غادي مع العروق. تبارك الله عليك خويا، الله يعطيك الصحة. اللي جا الرحبة ديال تيط من الليل يشرب الليمون عند الدري هذا. تبارك الله عليك. اخوان هنا غنكون وصلنا لنهاية الحلقة ديالنا في السوق الاسبوعي ديال السبت تيط من الليل. الثمن كاين الاخوان داخل المليح، المليح راه بثمنه والرخاء بثمنه. الله يدير الخير ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله في فيديو جديد، سوق اسبوعي جديد. دعمونا ب like، commentaire، subscribe، ومع السلامة. ثم حنا باقي ما كملتش.